لكل الفلاحين سنة فلاحية إن شاء الله مليئة بالمحبة والاستثمار. أحيي كل من هذا اليوم كل الفلاحين، نقول لهم يناير جباد المراير، يناير اش تحرت يا حاير، ننتف اللفت ونحرت البحاير. اللي عنده حاجة يخرجها، نديروها ترزة، نديروا الخضرة، نديروا البصلة الخضرة، نديروا الحشيش نتاع الشعير، نديروا ترزة. نسفوه ونقوه زين من الحشلاف ونطحنوه ونغربنوه ونبركشوه، نعدلو بين نديرو السميد ونديرو الفارينة ونديرو الشعير ونديرو الفارينة. اليوم شفنا عروض فولكلورية وعروض معناها فنية، وشفنا ايضا مختلف الاكلات الشعبية اللي راهي تنبع من المحاصيل الزراعية اللي متعلقه اساسا طبعا بموسم الناير.